السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خواتي في الله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بألف خير. مرحبا بكم عندي كاملين في قناتي وقناتكم شهوات لطيفة ام رقية. سمحوا لي شحال هذه غبرت عليكم بزاف، غير سمحوا لي مع الظروف. اليوم ان شاء الله جيتكم بالجديد وجيتكم بواحد التورته خفيفه ظريفه كتجي لذيذه. كما كتعرفوا رمضان على الابواب وكنحتاجوا بحال هاد لي طاخت اللي كيكونوا باردين. صراحه واحد التورته اللي هي رائعه بالمذاق ديال الرايبي والبرتقال، كتجي خفيفه والكريمه كتجي لذيذه بزاف. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش من الدعم ديالكم ليا وتشجيعاتكم ليا باش نستمر ونعطيكم كل جديد. على بركه الله. بالنسبه للمقادير، عندي هنايا في واحد البول درت قشره ديال البرتقاله، قبصه ديال الملحه، درت كذلك بيضه وحده تكون بحراره المطبخ، غنضيف كذلك ساشي فاني للتنسيم، كنحتاج كذلك نصف كاس صغير ديال السكر حبيبات او سكر سنيده. غنحاول نخلط المكونات مزيان، داك البيض مع المكونات حتى كيتغير اللون ديال البيض. هنا بعد ما خلطت داك البيض مع المكونات غنضيف نصف كاس صغير ديال الزيت، دائما هنايا الكاس الصغير باش كنعبر. درت كذلك نصف كاس صغير ديال عصير البرتقال. غنخلط الكل مزيان. هنايا غنضيف الدقيق الفورس، عندي هنايا كاس العنبه ديال الدقيق الفورس. المهم غنبقى نضيف فيه شويه بشويه. في الاخير غتشوفوا معايا شحال هزات ليا من الدقيق. عندي كذلك الساشي ديال خماره حمراء او خميره الحلويات او بيكنج باودر، الوزن 8 غرام. صافي هنايا نخلط الكل. وانتم بالنسبه للقوام غتشوفوا معايا ما كيكونش خفيف بزاف وفي نفس الوقت ما يكونش ثقيل بزاف. هانتوما هنايا حسيت بالخليط شويه خفيف، ضفت عليه شويه ديال الدقيق المقدار ديال معلقه كبيره. هنايا حسيت باقي بالخليط خفيف، زدت واحد المعلقه تقريبا كبيره. كما قلت لكم هنا الخليط ما يكونش خفيف بزاف وفي نفس الوقت ما يكونش ثقيل بزاف. صافي هانتوما هذا هو القوام اللي تحصلت عليه. بالنسبه للدقيق هز ليا كاس عنبه الا ربع من الدقيق الفورس اللي هز ليا هذا الخليط. صافي هنايا خديت المول ديالي كيكون كيطحن في الجوانب، دهنته بشويه ديال الزبده، رشيته بشويه ديال الدقيق. صافي فرغت فيه الخليط ديالي على هذه الطريقه. هنا غنحاول نوزع الخليط كامل في المول. صافي غندخلو الفران يكون بارد، كنشعل غير لتحت درجه الحراره 180، غير لتحت حتى كتنفخ، عاد نشعل عليها الفوق تحمر. صافي كنخرجها. هانتوما بعد ما طيبت الجينواز او القاعده الاولى خليتها تبرد. بالنسبه للطبقه الثانيه، هنايا غنحتاج السكر على حسب الذوق. انا هنايا درت 3 المعالق ديال السكر، دائما كيبقى على حسب الذوق. درت كذلك 3 المعالق كبار ديال المايزينا او النشا. كنحتاج كذلك ساشي فانيلي للتنسيم. احتاجيت هنايا نصف لتر من الحليب. هنا ضفت غير كميه قليله باش نخلط بها داك المايزينا والمكونات مزيان حتى كتذوب ليا ديك المايزينا ما تكورش معايا. صافي من بعد غنضيف الكميه المتبقيه من الحليب. خلطت الكل غنديرو فوق النار مع التحريك المستمر. ضروري عافيه تكون متوسطه والتحريك المستمر حتى كتعقد لكم هذه الطبقه. هانتوما هنايا صافي بدات كتعقد، كنبدا كنحرك فيها مزيان باش ما تلصقش ليا في القاع ديال الكاسروله. صافي هانتوما بعد ما عقدت ليا الكريمه صافي مباشره كنفرغها فوق من الكيك. هنايا كما لاحظتوا معايا بالنسبه للجينواز ما سقيتهاش حيت هي جاتني هشيشه فيها العصير البرتقال، جات هشيشه ما سقيتهاش. الا جاتكم شويه يعني هذا ناشفه سقيوها بعصير البرتقال. صافي هنايا فرغت فيها فوق منها عفوا ديك الكريمه. غنحاول نوزعها ونخليها تدفى ليا شويه في حراره المطبخ، عاد غندخلها الثلاجه تبرد وتشد راسها. هانتوما هنايا صافي خليتها تدفى ليا شويه عاد ندخلها تبرد. بالنسبه للطبقه الثالثه والاخيره عندي هنايا 3 ديال علب ديال الرايبي الحجم كبير، درت 3. احتاجيت كذلك
السكر على حساب الذوق. المهم نتوما ممكن تضيفوا السكر، ممكن تستغناو عليه، حيت كما كتعرفوا رايبي راه كيكون حلو. انا درت غير معلقه كبيره. ودرت كذلك واحد 3 المعالق كبار ديال المايزينا او النشا. ودرت كذلك واحد فلون بالنكهه ديال الفراوله. هذاك فلون ما كيكونش فيه السكر. غنخلط الكل مزيان مزيان بهذه الطريقه. صافي هنا بعد ما خلطته غنديرو فوق النار مع التحريك المستمر. النار تكون متوسطه، تحريك مستمر ضروري حتى كتعقد معكم هاد الكريمه. هانتوما هنا بعد ما بدات كتعقد ليا الكريمه، صافي كتشد راسها وتعقد. صافي مباشره ملي حيدت الكيكه ديالي من الثلاجه بردات وشدت راسها، صافي غنحاول نفرغ عليها ديك الطبقه الاخيره ديال الرايبي. نحاول نوزعها مزيان بهذه الطريقه. صافي هنا بعد ما فرغت فوق منها ديك الكريمه غنخبط بها شويه باش تقاد ليا مزيان. صافي غنخليها في حراره المطبخ حتى كتدفى ليا، عاد ندخلها الثلاجه تبرد وتشد راسها. هانتوما هنايا بعد ما دخلتها الثلاجه وشدت ليا راسها، هنايا غنحاول نحيد دوك الجوانب بشي موس بحال هكا. ضروري تاكدوا ان الجوانب ما تلصقوش مع المول، ضروري هاد الطريقه. هانتوما صراحه هاد الطورطه كتجي رائعه، المذاق ديالها كيجي رائع. المذاق ديال رايبي مع عصير البرتقال وكذلك ديك الكريمه ديال المايزينا كتجي لذيذه بزاف. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتردوا عليا. صافي هانتوما بعد ما حيدت المول، هانتوما كما كتشوفوا الطبقات كيكونوا واضحين، الطبقه ديال الجينواز، الطبقه ديال الكريمه وكذلك ديك الكريمه الفوقانيه اللي فيها رايبي. صراحه شي حاجه اللي هي رائعه. نتمنى ان شاء الله تجربوها. هنايا غندوزو للمرحله الاخيره اللي هي المرحله ديال التزيين. كتبقى اختياريه، كل وحده غتزين بداك الشيء اللي عندها في الدار. انا هنايا عندي شويه ديال الشكلاط الابيض ذوبته مع شويه ديال الحليب هكا. صافي تحصلت على واحد الكريمه وزينت بها الفوق ديال الطورطه. المهم كما قلت لكم التزيين كيبقى اختياري. ممكن تخليوها طبيعيه هكا بلا ما تزينوها، ولا لكم الاختيار في التزيين ديروا داك الشيء اللي عندكم. صافي هانتوما استمرت كنسالي داك التزيين اللي درت. كما قلت لكم دائما التزيين كيبقى اختياري، كل وحده غتزين بداك الشيء اللي عندها في الدار. انا دا هو التزيين اللي درت ليها. نتمنى ان شاء الله يعجبكم وتجربوا هاد التورته، راه صراحه كتجي رائعه. هانتوما الطبقات كيجيو باينين. انا غنقطع معكم واحد الطريف باش تشوفوا الداخل ديالها. صراحه كتجي رائعه، كتجي المذاق ديالها كيجي رائع. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. وما تنسونيش كذلك من الدعم ديالكم ليا وتشجيعاتكم ليا باش نستمروا نعطيكم كل جديد. وشاركوا لي الرابط ديال الفيديو مع احبابكم واصدقاء ديالكم فضلا وليس امرا. وجزاكم الله خير الجزاء. نتوما معايا تشوفوا معايا داك الطريف اللي غنقطع معكم. صراحه واحد التورته اللي هي رائعه غتنفعكم ان شاء الله. رمضان على الابواب ان شاء الله. الله يدخل علينا بالصحه والسلامه ومغفره الذنوب. هانتوما هذه هي يعني التورته اللي صيفط معكم اليوم. نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها وتعجبكم يا ربي. صراحه كتجي هشيشه ديك الطبقه ديال اللي فيها عصير البرتقال، كتجي هشيشه. وكذلك دوك الكريمات كيجي المذاق ديالهم رائع. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش من الدعم ديالكم ليا وتشجيعاتكم ليا باش نستمر ونعطيكم كل جديد. ونقول لكم الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم.